انا تعطيني اسماء ولا تعطيني عقود ولا تعطيني امور، عطني لعيبه يعرفون ايش يسوون، يحترمون الشعار اللي ارتدونه، طيب يعرفون امكانياتهم، ولا عاد ابغى تقول لي لعيبه اسماء ولا لعيبه عقود ولا لعيبه تقول لي والله دعايات. انا ما انظر الامور هذه، الجمهور هذا اليوم اللي حاضر ما ينظر للامور هذه، ينظر انك يبغى يطلع يا اخي مبتسم، يبغى يطلع انه يفوز في هذه المباراه، لا تفوز في المباراه، قدم مستوى اللي يليق بسمعه انك تمثل بلد بهذا المستوى، لا تقول لي انت والله لعيبه وعندنا الافضل وحنا لا يا ابوي، في لعيبه لابد ان يتحاسبون زي انت ما تعطيهم، لابد انك تحاسبهم كاحتراف، اتكلم انا كاحتراف انه اللعيبه لابد ان يرجعون حساباتهم، ان الاهداف اللي سجلت اليوم خصوصا الهدف الاول ما يسجل في فريق للاسف ولا اصغر فريق يتسجل في هدف الطريقه هذه، وكنا احنا تكلمنا المدافع يبقى مدافع يحمي الفريق، يا اخي يحمي مرماك يعني يحمي بيتك، يعني هذه نشوف الهدف لو سمحت، هدف حقيقه ما يتسجل في فريق، حتى نتكلم عليه بشكل هدف يتسجل. اتوقع هديه، اكبر هديه يحصل عليها الفريق الايراني، اتوقع اليوم منتخب الفريق الايراني لعب مناوره تدريب ولا عكس، ولا غاب الا فريق ممكن انه يعني يحرجه في المباراه هذه، واتوقع ان لو تسال لاعبين الفريق الايراني اسهل مباراه واجهوها اليوم هذه اذا كانت اليوم عدوها مباراه. هذا الهدف اللي نتكلم عنه؟ هدف ما يتسجل حقيقه، هدف ما يتسجل ولا فريق مبتدأ، ما بالك فريق في حجم الهلال يتسجل في بطوله غريه مع فرق تسجل لك من انصاف الفرص اللي حاصله يعني، هذا دليل فعلا. يعني كان تمركز اللاعبين الهلال غير صحيح، يعني احنا شاهدنا لاعب واحد من الفريق الايراني 5 لعيبه ولا احد مسوي كوره. شو الان كلنا نتفرج على الكوره، انت مدافع يا اخي، انت مدافع اسمه لابد المهاجم تحطه بصدرك، احنا الكوره علمتنا المدافع تحطه بغض النظر لا انت ولا هو تستعود على الكوره ما في مشكله، بس انك لا تخلي مهاجم وراك وانت صاير هو المدافع، المهاجم اللي ورا اللي كنا هو اللي ناظر المهاجم اللي خلفه. شاهد عن طريق الجهاز الردبي، شاهد كم لاعب من الهلال، كيف تمركز لاعبين نادي الهلال ضد كم لاعبين سيمبا. هو تمركزهم